السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الحلقه ديال هذا النهار. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه الفصاله ديال جلابه ايفازي، طريقه سهله بلا ما تعصبي ولا تخافي، وطريقه ناجحه بالنسبه للمبتدئات. ان شاء الله اول حاجه غادي نبداو بها هي العبارات ديالنا. كنكونوا بطبيعه الحال خديناهم اول حاجه، وثاني حاجه كندوزو للثوب. الثوب ديالنا كيف كتشوفوا هو هذا تفصيله 2 متر ونص. كيف كتشوفوا انايا طاويه على جوج على الطول ديالو. ها هو ها الحاشيه كنطويوه على جوج كيف كتشوفوا، ها هو على الطوله ديالو كامله مطوي على جوج. فشنو غادي نبداو بها؟ الحاجه الاولى اللي غادي نبداو بها هي البنات، هي انك ما تعصبي. بالنسبه كنهضر مع البنات المبتدئات، رخي فيك النفس وإلا الثوب ديالك وغادي تكوني بطبيعه الحال كتعلمي. اول حاجه ديريها في بالك تقولي كاع الا خطات شنو يوقع. الا خطات انا خدت ثوب واحد اخر وغادي نعاود بطبيعه الحال الثوب ديالك، وما غاديش تكوني كتاخدي من عند الكليانات حتى غادي تكوني تعلمتي ان شاء الله. وهاد الطريقه ان شاء الله هي غادي تولي معتمده عندك. غير تبعي معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفي طريقه بلي ساهله وغادي ترتاحي ليها بزاف. فكيف كتشوفوا طويت الثوب على جوج، الحاشيه عندي والطويه ها هي من هنايا على الطوله ديالو. فغادي نعبر الطوله اللي عندي في الجلابه. شحال عندي في الطول؟ عندي 139 زائد 10 سنتيم ديال العطفه، فهي 149. غادي ناخذ المتر ديالنا، غادي نحسبوا 149 فين جاتنا. هانتوما كتكونوا قديتوا الثوب ديالكم طويتوه على جوج على الطول ديالو كيف قلت لكم. غادي نعبر 149 فين جاتني. يا بسم الله. خذوا العبر مزيان. متر وتسعود وربعين، ها هي متر وتسعود وربعين جاتني هنايا. غادي ناخدو الطباشير وغادي نرشمو 149 فين جاتنا. ها هي كيف كتشوفوا، ها هي 149 فين جاتنا هنايا. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد الخط مستقيم، واحد الزاويه قائمه غادي نديروها. دائما كنتاكدوا ياك ما الثوب تفوت لينا ولا شي حاجه. الثوب مازال عندي الثوب ما كيزلقش، اما الا كان عندكم الثوب كيزلق فكل مره تاكدوا ياك ما تفوت لكم الثوب ولا شي حاجه. فغادي ندير هنايا واحد الخط على ديك المتر 49، ندير واحد الزاويه قائمه وندير خط مستقيم. نتمنى يكون تيبان لكم الطباشير. فقبل ما غادي نقطع الثوب ديالي شنو غادي ندير؟ غادي نحسب هادشي اللي شاط ليا واش كافيني للكمام والقب، عاد نقطع حتى نتاكد مزيان. نكمل الخط ديالي حتى لهنا. هاد الجهه هي متر وتسعود وربعين ديال الجلابه ديالي. هنايا راه كافيني الثوب للكمام والقب، ولكن غادي نزيد نتاكد. كيفاش غادي ندير نتاكد؟ غادي نشوف شحال عندي في الطوله ديال الكم ديالي. عندي في الطول ديال اليد عندي فيها 58 و 3 سنتيم، هي 61. كتمشي لنا 1 سنتيم د الخياطه من الفوق، 1 سنتيم د الخياطه من التحت، وكتبقى لنا سنتيم ماشي مشكل. قلت لكم عندي فيها 58 سنتيم، ها هي 58 59 60 61. يعني الثوب ديالي كافيني. ها هو فين عندي الكم ديالي حتى لهنا، من الخط اللي درنا ديال الطوله حتى لهنا هو الكم كافيني. وغادي يبقى لي بلاصه القب، يعني الثوب دابا كافي. غادي نتهنى عليه وغادي نقطع باش ما نبقاش هكا كنجرجر فيه ويعذبني. صافي غادي نقطع دابا الثوب ديالي ان شاء الله. يا بسم الله. غادي نمشي معكم مرحله مرحله باش تفهموا كل شيء.
هذا الثوب الطرف اللي غادي ندير به الكسده، وهذا الطرف اللي غادي ندير به الكمام والقب. هذا ديال الكمام والقب غادي نجمعو نحيدو عليا، وغادي نخدم بالثوب اللي غادي ندير به الكسده ديالي ان شاء الله. كنقادوه راه الطريقه سهله البنات، حتى انا كان عندي مشكل في الصاله لانني انايا كنت قريت العصري ومن بعد دزت التقليدي، وكان كيف كتعرفوا العصري كنفصلوا على الباتروناج والتقليدي كتفصلي على الثوب نيشان. فهاد الطريقه جاتني ساهله ان شاء الله حتى نتوما تولي معتمده عندكم. فغادي غادي نبداو من هنايا. هذه هي الجهه المطويه ديال الثوب كيف كتشوفوا. فغادي نديرو واحد صافي الثوب عندي من هنايا مقاد. كنتاكدوا دائما تاكدي قبل ما ديري اي خطوه. فغادي نعبروا الطول ديال الصدر. عندي في الطول ديال الصدر عندي فيه 27 سنتيم. هاد الطول ديال الصدر والطول ديال الوسط والطول ديال الحوض فكيكون اختلاف ديال واحد السنتيم ولا جوج، فماشي مشكل بين الاساتذه ديال الخياطه. وعندي في الطوله ديال الوسط 38، وعندي في الطوله ديال الحوض عندي 64. ها هي 64. دابا غادي ندير هاد الخطوطه ديالي. غادي نرسم هاد الخطوطه، ودائما كنحترموا الزاويه قائمه. حنا غادي نديرو دابا الفصاله ديال الداخل في الخارج ان شاء الله. وغادي نرسم الخط ديال الحوض. هاد الخطوطه دائما كتمشي عند الخياط فاش تاخدي العبار ديال الجلابه، فما كيديرهملكش لانهم تيكونوا معروفين. لكم تيكون اختلاف ديال سنتيم ولا جوج، فما ما كيضروش، ما كيديروش شي تغيير كبير. وبالنسبه للطول ديال الطول الكلي ديالي فتا هو عندي مرسوم لانني قطعت عليه، فعندي مقاد من التحت. فتاني حاجه غادي نديروها هي غادي نبداو على هاد الخطوطه غادي نبداو نحطوا العبار ديال العرض ديال الصدر. عندي في الصدر عندي فيه 111 مقسومه على 4 كتعطينا تقريبا 28 سنتيم. تزيديها سنتيم الخياطه هي 29 سنتيم. فغادي نرسمو 29 سنتيم هنايا. ها هي. وبالنسبه للوسط كنقصوا 2 سنتيم. ها هي 29 سنتيم هنا غادي نقصوا 2 سنتيم. وبالنسبه للحوض فعندي فيه 116 مقسومه على 2 زائد سنتيم الخياطه هي 130. ها هي كنحطوها حتى هي هنايا. هي عندي 30 سنتيم. قلت لكم 116 مقسومه على 4 كتعطينا تقريبا 29 زائد سنتيم الخياطه هي 30. وكنجيو هنايا لتحت الجلايل. فعندي هنايا في الجلايل غادي ندير فيهم تقريبا 40. غادي نحسبوا هذيك 40 سنتيم، وسنتيم د الخياطه هي 41. غادي نحطها على الحرف حيت انا قطعت الطوله ديالي. ها هي 41 جاتني هنا صافي. دابا غادي نرجع للفوق. كيف قلت لكم الفوق عندي هنايا في الخط الاول هو دائما تيكون العبار ديال الكتاف. فعندي انايا في الكتاف
عندي 37 مقسومه على جوج هي 18 ونص، زائد سنتيم د الخياطه هي 19 ونص. كنحسب 19 ونص ديالي، ها هي كنحطها حتى هي، راه تبداو بها هي الاولى، غير خليني حتى للاخير. وهذيك 19 ونص كنحطها حتى على الخط ديال الصدر، ها هي 19 ونص. وكنديروا واحد الخط مستقيم باش على هذا الخط غادي نخدموا التركيز. وعندي واحد الملاحظه على التركيز غادي نقولها لكم حتى هي، ها هو. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نلاقي هاد النقط ديالي، غادي نلاقيهم بالمسطره. من خط الصدر النقطه ديال عرض الصدر غادي نديها عند الوسط، ومن الوسط غادي نديه للحوض، ومن الحوض غادي نديه للجلايل. هانتوما كي كتشوفوا من النقطه ديال الحوض غادي نديها للجلايل ان شاء الله. وهنايا تنكونوا تقريبا كملنا الظهر. صافي، دابا غادي ندوزو للتركيز ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للتركيز فدائما كيف كتعرفوا قبل ما غادي ندير معكم التركيز غادي نحددوا هنايا واحد النقاط ديال العنق. فهنايا غادي ندخل ب8 سنتيم، ها هي، وكنهبطوا ب2 سنتيم. هنايا العنق ديال الظهر كنهبطوا غير ب2 سنتيم، هادي راه باينه. صافي، وكنديروا هكا واحد التحريفه، كنقوروا العنق ديال الظهر. يمكن لكم تستعملوا بيستولي، انا استعملت غير يدي. وعندنا في الخط هنايا كنهبطوا ب3 سنتيم فين حددنا الخط ديال الكتاف، كنهبطوا ب3 سنتيم وكنديروا واحد الخط مائل. ها هو، ها هو خط مائل. دابا شنو غنديروا البنات؟ دابا هنايا غالبا ديال الفصاله ديال التقليدي كيبغي هكا التركيز يكون هكا واسع، كنخدموا على الخط ديال الصدر فاش كنديروا التركيز ديالنا. انايا في جلال بروق فاطم ديالي اللي كنخيط لراسي ما تنبغيش التركيز يكون واسع، ما تنبغيش فاش كنهبط يدي يبقى لي هنا جهه التركيز يخرج ليا مبوق ولا واسع، ما كنبغيش هكاك. فانا ما كنخدمش على الخط ديال الصدر، كنهبط هنايا ب 24. انا 24 كتجيني مزيان. كندير هنايا واحد الرشمه في عوض ما غادي نخدم ديك التقويره غادي نديرها من الخط ديال الصدر، انا غادي نطلع غادي نديرها من هنايا. هانتوما كي كتشوفوا البنات غادي ندير هذا الخط هذا، وهذا الخط غادي يجيني حتى غادي يجي في العرض ديالو بحال الخط ديال الصدر، غير هو في الطول انا غادي نقص في الطول باش ما يجينيش واسع. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه. فإلا دخلتوا بزاف فيديوهات ديال الصاله غادي تلقاوهم تيخدموا على الخط ديال الصدر، انايا كيجيني واسع ما تنبغيش نخدم عليه، كنبغيش التركيز يكون واسع، تنبغي هكا الكم يجيني شويه عصري، تكون الجلابه عصريه شويه حدود. صافي، دابا غادي ناخذ هذا المستقيم هذا غادي نعبر شحال فيه 21، غادي نقسمو على جوج. ها هي جاتني هنايا النقطه باش قسمتو على جوج. غادي ناخذ البيستولي وغادي ندير التقويره ديال التركيز ديالي هكا، كنديها من هذه النقطه هذه حتى المنتصف ديال المستقيم راه حنا حددناه. صافي، وهاني صايبت التركيز ديالي بكل سهوله. فكيف قلت لكم البنات، الناس اللي كيبغيو التركيز يجيهم واسع بحال هكا العيالات الكبار كيبغيو التركيز يكون واسع، كنخدموا على الخط ديال الصدر، ها هو الصدر. اما الا بغينا التركيز يجينا شويه عصري ومجموع فتنديروا هذا الخط كيتسمى خط الابط.
كنخدموا على هذا الخط هذا. دابا انايا خدمت الظهر ديالي، ها هو موجود كيف كتشوفوا. هذا التركيز، ها الخطوطه ديالي كلهم مزيانين. دابا غادي نقطع، ولكن قبل ما نقطع شنو خاصني ندير؟ قبل ما نقطع غادي نعبر هذا الثوب هذا واش غادي يكفيني باش ندير الضوبات. كي غادي ندير نعبرو فاش غادي، لاننا درنا الفصاله ديال داخل في خارج، يعني هاد الخطوطه الفوقانيين التركيز وهادشي غادي يجيوني لهاد الجهه. غادي نجي لتحت وغادي نعبر واش عندي نفس العبارات واش كافيني الثوب. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو الخط ديال ديال الصدر، عندي فيه 27 سنتيم. غادي نحسب، ها هي 27 سنتيم. وغادي ندير ديال الحوض عندي فيه 64، ها هي 64. دابا غادي نشوف هادو واش العرض كافيني ولا لا. قبل ما نقطع دائما باش كتفصلي وانتي مرتاحه، غادي نشوف عندي في الصدر عندي 27 سنتيم د الخياطه، عندي 28 سنتيم د الخياطه هي 29. غادي نشوف، ودائما ما غاديش نعبر الحاشيه عمرنا ما نخدموا عليها. غادي نفوت الحاشيه عاد غادي نعبر. غادي ندير السنتيم ديالي نتوما باش تفهموا معايا مزيان. السنتيم ديالي ما غاديش نحطو من هنايا، غادي نفوت الحاشيه عاد غادي نحط السنتيم ونعبر 29 سنتيم. واش هنايا واش كافياني ولا لا؟ ها هي 29 سنتيم البنات كافياني وشايط. غادي نشوف دابا الخط ديال الحوض عندي فيه 30. غادي نشوف واش عندي 30 ولا ما عنديش. دائما ما غاديش نحط على الحاشيه، غادي نفوتها 30 كافياني البنات وشايط. غادي نشوف الجلايل، غادي ندير فيهم كيف قلنا. شحال درت في الجلايل؟ عندي هنايا في الجلايل 42. غادي نشوف واش عندي هنايا 42 ولا ما عنديش. هانتوما البنات عندي 42، ها هي 42. ودابا شنو غادي ندير؟ هذيك النقطه ديال 42 غادي نديها للحوض. غادي نشوف ياك ما فاش غادي ندير هذا الخط هكا، ياك ما غادي نقيس شي حاجه. شوف واش عندي داكشي هو هذاك. ها هي 42 هنايا عندي البنات مزيانه، ما غاديش نقيس حتى شي حاجه من الظهر ديالي. يعني دابا غادي نفصل الظهر ديالي وانايا مرتاحه وانا مهنيه عليه كيف كتشوفوا. غادي نجيب المقص ونقطع الظهر ان شاء الله. هاني فصلته. نحاول نتاكد من الثوب واش عندي حتى هكا الطابله قصيره. نتاكد مزيان، قالك لا زربه على صلاح، وخصوصا في الفصاله ما تزربوش نهائيا. صافي عندي هذاك الشيء هو هذاك. دابا غادي نقطع، غادي نفصل الظهر ان شاء الله. مازال غادي نقادو شويه شي تعديلات في الجلايل وفي التركيز وفي العنق، لان ماشي بحال التركيز والعنق. الظهر بوحدو والضوبات بوحدهم.
بداويه انا كملت. نقطع دابا العنق. صافي دابا انا فصلت الظهر ديالي. دابا شنو غادي نديرو؟ هادشي اللي قطعته دابا غادي نقلب الثوب ديالي هكا، وغادي نطوي هذا صافي، ما نكمشو ما والو، نطوي بحال ما هكا، وغادي ناخذ هاد الثوب هذا بحال ما هكا، وغادي نجيب نحط عليه الظهر. هانتوما غادي نحط الظهر وما غاديش نحط على الحاشيه. هانتوما كيف كتشوفوا، يمكن لكم تقطعوا الحاشيه عاد تحطوا. غادي نصايب هكا الظهر، الطوبه على الظهر، وهاد الحاشيه البنات تبعدوا عليها وديروا تبعدوا سنتيم اخر فين غادي تخيط السفيفه هكا. صافي حتى كتجيبوها، ويمكن لكم تشدوا هكا بالفنايت باش ما يتفوتش لكم الثوب وتدخلوا في شي غلط. فالفصاله البنات كتبغي التركيز وما تعصبيش، اهم حاجه ما تعصبيش. الا تعصبتي غادي تبغي دغيا تكملي، والا كملتي زربتي غادي تبقي دايره شي خطا وتندمي. اللهم بشويه وحيت تحسي براسك تعصبتي، حطي داكشي وخدي راسك واحد الراحه، واحد الوقيته ترتاحي فيها، عاد كملي. صافي كيف قلت لكم كنبعدوا على الحاشيه ونخليو سنتيم ديال الخياطه. دابا بعد ما صايبنا الثوب ديالنا بعدنا على الحاشيه بسنتيم، شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو لتحت ديال الثوب، ها هو تحت ديال الثوب، فحنايا قلنا عندنا 42 في الجلايل، غادي نطلع هنايا بواحد 4 سنتيم، ها هي باش ما يجيوش عندنا الجناب هابطين قايسين الارض. هاد 4 سنتيم غادي نصلها للمنتصف ديال الجلايل بحال ما هكا تقريبا المنتصف، ندير واحد الخط وغادي نقطع. فهانتوما انا قطعت من التحت صايبتو كيجي عندنا على هذا الشكل هذا، ودابا غادي نطلع نقطع الثوب في نفس الوقت. غادي نقطع حتى من هنا، نحيد عليا هاد الحاشيه باش نتجنى منها. وغادي نبقى طالعه تنقطع من هنا وكنحيد حتى الحاشيه في نفس الوقت. يمكن لكم تحيدوها من الاول باش تهناو. وغادي نهبط ونكمل التقطيعه. وفي نفس الوقت كنضرب حتى الحاشيه
كنبقى غاديه معاه. صافي دابا بعد ما قطعت الثوب ديالي قاديته وصايبت الجلايل من التحت. يعني دابا الكسده عندي واجده. بقى لي التغيير اللي غادي ندير في التركيز وفي العنق، لان تركيز العنق ماشي بحال القدام، ماشي بحال الظهر. من بعد البنات كنجيو التركيز العنق كنحيدو الظهر. فاش بغيو نخدموا الضوفه كنحيدو الظهر. راه الا نسيتو وخليتو الظهر وبديتو كتخدموا قطعتو راه مشات الجليليبه ولا القفطان، غير جيبيتو بوحده اخرى وبقى لك ما تصلحي ولا تعدلي. وبالنسبه هنايا للبنات في العنق ديال القدام فكنهبطوا من هنا لهنايا ب9 سنتيم، ها هي رشمتها هنايا. وبالنسبه للتركيز فكنقسموا هذا المستقيم هذا على جوج، ولا كنهبطوا ب12 سنتيم، هي هذه ها هي عندنا. وكندخل هنايا بواحد ونص، وكنزيد نقور التركيز ديال الضوفات بجوج. ها هو نستعمل الفستولي. كنجيو من هذه النقطه كنجمعوا هذه النقطه وهذه النقطه وتنخرجوا هنايا ازيرو. كيف كتشوفوا هكا غادي تجيني مزيانه. هانتوما البنات، هانتوما كيف كتشوفوا راني قورت التركيز. وهنايا غادي يكون عندي خط مستقيم ديال العنق، ما تيكونش مقور بحال القفطان. صافي فاش البنات كنقوروا هنايا العنق التركيز عفوا، يعني هنايا كيتحفل ليا وكيتزاد داكشي كيتزاد هنا، راه كنقصوه من هنايا كنهبطوا هنا واحد سنتيم، تنقطعوا تنخرجوا هنايا اقل من سنتيم هكا باش الجلابه ديالنا ما كتهربش لينا اللور. فاش كتلبس اللبسه ديالها ما كتهربش اللور. هانتوما كتشوفوا معايا ها هو التركيز ديال يعني قورت التركيز. ودابا غادي داكشي اللي تحفل ليا هنا غادي نقصو من هنايا باش الجلابه ديالنا كيف اللبسه ديالها تجي مزيانه ما كتهرب لينا اللور ما والو. وغادي نقطع العنق دابا 12 ل 9 سنتيم. ها هي الكسده ديالي دابا واجده بكل سهوله كتفصليها كيف كتشوفوا. دابا غادي ندوزو باش نفصلوا الكمام والقب ان شاء الله. فهنايا البنات غادي نجيو باش نفصلوا الكم والقب ان شاء الله. فهذا هو الطرف اللي بقى لينا. الحاشيه ها هي اللي عندي والطويه ها هي من هنايا. غادي ناخذوا هذه الحاشيه هكا غادي نطويو بحيث ان غادي يكون عندي هنايا داك العبار اللي كان عندي في خط ديال الابط اللي من هنايا لهنا عندي فيه 29. هذا الخط هذا اللي وريتكم هو هذا الخط هذا
عندي فيه 29 هي اللي غادي نحط هنايا ان شاء الله. خاص يكون عندي هنايا 29 سنتيم. نعبر واش كاينه. غادي نزيد نزيد شويه. ها هي عندنا دابا 29 سنتيم. غادي ندير هنايا واحد الخط باش ناخد عليه الطول ديال الكم ديالي. عندي فيه في الكم عندي 58 زائد 3 سنتيم. سنتيم الخيط كيمشي لنا من الفوق وسنتيم الخيط كيمشي لنا من التحت وكيبقى لنا سنتيم ماشي مشكل. غادي نعبرو 61 سنتيم من هاد النقطه هذه اللي رسمت معكم. ها هي ها هي 61 سنتيم. غادي ندير هنايا واحد خط مستقيم. انا غادي ندير غير 2 سنتيم هكا باش تبقى لي بلاصه القبوه فيه شويه، يعني غادي ندير غير 60 وراه غادي تجيني مزيانه. هيا غادي نقص هنا 1 سنتيم. دائما الواحد كيفصل وكيضرب حسابه. ومن هنايا لهنايا غادي نهبط ب 12 سنتيم. ملي كنجيبوها 12 سنتيم كناخذوا هاد التركيز ديالنا كنحسبوا شحال فيه. ها هو كنحسبوا شحال فيه. داكشي اللي عندنا كنقسموه على 2. وانا هنايا داكشي انا غادي تخرج تكون عندي 13. باش غادي ناخذ داك الحساب تكون عندي 13. انا غادي نهبط هنايا غير 12 ولا 11. كديري داكشي يخرج لك على 2. كديري الا بغيتي هكا لكم معصرين مزيان بزاف. انا غادي ندير غير 12 مزيانه وغادي نعبر حتى من هاد الجهه هذه 12. وغادي ندير واحد الخط مستقيم كذلك. غادي نجي لهنايا. هذا غادي نشوف العرض ديال المعصم عندي هنايا شحال. عندي 25 مقسومه على 2. مقسومه على 2 هي 12 ونص. غادي ندير هنايا 12 ونص زائد سنتيم الخياطه غادي ندير 13 ونص. ها هو انا حددت المعصم ديالي اللي هو هذا العرض ديالو راني حددته هنايا. غادي نجي هنايا غادي نقلب على 29 سنتيم فين غادي تجيني. هاد 29 سنتيم منين جبتها؟ ها هي اللي قلت لكم هي اللي خديناها من هنايا الخط ديال الابط. ها هو هاد الخط ديال الابط هذا اللي خدمنا عليه التركيز. هذا عندي فيه 29 سنتيم. غادي نقلب على 29 سنتيم فين جاتني. ها هي جاتني هنايا البنات. هاهي 29 سنتيم. غادي ندير واحد الخط مائل. راه ساهل البنات غير تبعوا معايا. هاد 29 سنتيم غادي نقسموها على 2. ها هي غادي نقسموها على 2. يعني هذا المستقيم هذا المستقيم المائل نقسموه على 2. ها هي هذا المستقيم وهذا المستقيم حتى هما غادي نقسموهم على 2. هنا كنطلعوا بسنتيم وهنا كنهبطوا بسنتيم وكنصايبوا التقويره ديال المونش ديالنا. كنديروا هكا كنطلعوا هنا على داك السنتيم كنهبطوا في المنتصف وكنديروا هنايا ندوزو على داك السنتيم اللي هبطنا به هنايا وكنمشيو لاخر نقطه. كتبقى لنا حاجه وحده هي غادي نصيدوا هذه النقطه بالمعصم
هي هاد المستقيم هذا كنقسموه على جوج وكندخلو بواحد سنتيم ونص. الا بغينا هكا الكم ديالنا يجي محفور مزيان هكا كيف تشوفوا صافي. وهاني صايبت الكم ديالي، غادي نقطعو ان شاء الله. بعد ما نقطعو غادي ندوزو باش نفصلو القب. وهذا هو الكم ديالنا بعد ما قطعناه. هو هذا الكم. احنا دابا ساليين الكميمات ديالنا، دابا غادي ندوزو باش نفصلو القب ان شاء الله. فكيف ما كتشوفوا عندنا هكا هاد الجهه هنايا مسدوده وهاد الجهه هنايا محلوله. هاد الجهه هي هكا. فغادي ناخدو المتر ديالنا، غادي ناخدو من هنايا لهنايا، غادي ناخدو 30 سنتيم. قلت لكم هذه هي الجهه اللي مسدوده وهذه الجهه المحلوله هي اللي من عندي من هنايا. غادي نعبرو هنايا 30 سنتيم. غادي خدوها كقاعده في اي قب بالنسبه للعيالات الكبار. كناخدو هنايا 30 سنتيم. غادي ناخدو الطباشير، ها هي كنرشمو هنايا، ها هي 30 سنتيم. وهنايا كناخدو 42 سنتيم، ها هي 42. كنطلعو من هنا لهنا 9 سنتيم. كنديرو واحد الخط مستقيم من هاد من هنا لهنا. طلعنا قلنا من هنا لهنا عبرنا 42 ومن هنا 9 سنتيم طلعنا بها. كنديرو واحد الخط مستقيم. دائما هاد المثلث فاش كنحترموا الزاويه قائمه راه كيجينا الخط هو هذاك. غادي نجيو لهنايا، غادي نعبرو من هنا لهنا 26 سنتيم، 25 ل 26. غندير انايا 26 سنتيم. ها هي جاتني هنايا، كنرشمها وكنمشي من هاد النقطه لهاد النقطه. كندير واحد المستقيم. نتمنى كيكون كلشي واضح عندكم. هذه كتاخذوها قاعده، كيكون التغيير في حاجه وحده. انا غادي نوريكم. الا كنتو واخدين هاد العبارات اللي عطيتكم انا في العنق فغادي ديروا نفس هاد العباره اللي عطيتكم. الا كنتو دايرين هابطين 9 في العنق و2 سنتيم في الظهر، هذا هو العبار اللي كتاخذوا. فكتديروا من هنايا لهنا لهاد النقطه هذه ديال 42. كديروا عاوتاني واحد الخط مائل، ها هي كندير واحد الخط مائل ساهل. القب ما ياخذش معكم حتى 5 ديال الدقائق. هذا المستقيم هذا اللي درنا هنايا، هذا المستقيم المائل غادي نشدوه ونقسموه على جوج. هنا 25 سنتيم، غادي نقسموها على جوج. جاتنا هنايا كنجيو هنايا كنقسمو عاوتاني هذا المستقيم هذا على جوج. ونفس الشيء المستقيم الاخر حتى هو كنقسموه على جوج. كنهبطو هنايا بسنتيم وكنطلعو هنايا بسنتيم. وكتقادوه بغيتو تستعملوا البيستولي بغيتو ديروها غير بيديكم ماشي مشكل، المهم تكون التقويره مقاده. ها هي
صافي وغادي نقطعوا الخبز ديالنا. ها هو واجد كيف كتشوفوا. كما كاين مسهل من القب. وهو هذا الخبز ديالنا. هادو هما الكميمات. وهذه هي الكسده انايا حليتها باش كنت كنوريكم باش تاخذوا العبارات ديال التراكز وداك الشيء. هذه هي الكسده ديالنا. هادو هما الضوفات وهذا هو الظهر. نتمنى الحلقه ديال هذا النهار ان شاء الله تكون فاتكم وتكون جاتكم هذه الطريقه مزيانه وسهله. فانا هذه الطريقه جاتني من اسهل الطرق وناجحه 100%. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتلقاو فيها راحتكم ان شاء الله. نخليكم الى حلقه مقبله.